الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، معشر الجن، والله إني لكم ناصح أمين. ربنا الله جل وعلا، الله جل وعلا الذي خلقنا فخلقكم، الله جل وعلا خلقنا وجعلنا في هذه الدنيا في امتحان، ونهاية الامتحان هي الموت. فبعد الموت كل يأتي بصحيفته، ونحن الآن في الدنيا كل يأتي في صحيفته يوم القيامة، وإما خلود في نار والعياذ بالله، وإما خلود في جنة عرضها السماوات والأرض. قال عنها نبينا صلى الله عليه وسلم: فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. الجنة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ولا على قلب جن. الله جل وعلا، معشر الجن، إني لكم ناصح أمين، والله إني لكم ناصح أمين. والله جل وعلا علمنا الأدب، ونبينا صلى الله عليه وسلم علمنا الأدب حتى مع الكفرة المشركين، حتى مع الزنادقة المشركين المجرمين، نقتفي أثره صلى الله عليه وسلم حتى في نقاشنا وحوارنا وكلامنا مع الكفار، مع اليهود، مع النصارى، مع المجوس، مع كل ملل الكفر قاطبة، نتكلم بأدب معكم. ندعوكم إلى لا إله إلا الله، ندعوكم لكلمة عظيمة ثقيلة لأجلها خلق الله جل وعلا الجن والإنس. ندعوكم لكلمة عظيمة، ندعوكم لكلمة عظيمة قوية، قوتها بمجرد لفظها في الدنيا أحرقتكم. لا إله إلا الله دمرت عقدكم، لا إله إلا الله قطعت مددكم، لا إله إلا الله أبطلت أسحاركم، لا إله إلا الله بها حلت كل عقدة عقدتموها في الليل والحلم، عقدتم جددتم في الليالي والرؤى والأحلام، حسدتم في الصحة والعافية. والله جل وعلا الرب تبارك وتعالى: نحن لا نراكم ولكن ربي وربكم يراكم من فوق السبع الشداد. الله جل وعلا يراكم ويرى ظلمكم، يراكم كيف تظلمونها ليلا ونهارا. الله جل وعلا لا ينسى، وحاشا وكلا ينسى، فهو الله جل جلاله تبارك وتعالى الذي خلق الجن والإنس، والذي خلق هؤلاء الملوك الأقزام الذين تخافون منهم، وهؤلاء السحرة العلماء بشمس المعارف الكبرى أم الصغرى أم بكل كتب السحر، بالقرآن، بكلام الرب جل وعلا. ما فعلتم على الأسماع، على الأبصار، مرشوش بالدم بالنجاسات، رششتم، فعلتم، أصبحت عندكم أسلحة، تحدثتم، فعلتم وفعلتم وفعلتم، أصبحتم وقت الرقية تسحرون الأسماع، تسحرون الأجساد حتى لا يؤثر فيكم الضر، تسحرون الأسماع، الأبصار للنوم. ما بقي نوع من الأسحار لو فعلتموه. ولكن مع كل هذا فالقرآن حره أشد وأقوى، وكل هذا الذي تفعلونه وكل هذا الذي تفعلونه لصد حر القرآن، فالقرآن حره لا يصد ولا يرد، هو كلام الله. ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا
متصدعا من خشية الله. الله جل وعلا يمهلكم، الله جل وعلا يصبر عليكم، الله جل وعلا يريد منكم أن تتوبوا، أن تقبلوا، أن تعودوا. فرعون الذي طغى وقال أنا ربكم الأعلى، فرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها. معشر الجن، فرعون الذي قال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، أغرقه الله جل وعلا. النمرود الذي تعلم السحر عند إبليس الكبير، عند أبيكم الكبير الذين تتخذونه وتعتقدون بأنه رب لكم وتعتبرونه ربكم الأعلى الذي عرشه على الماء، فحاشا وكلا أن يكون ربا وأن يكون أعلى، فالله جل وعلا هو الرب وهو الأعلى، فحاشا وكلا يكون إبليس أعلى، حاشا وكلا يكون إبليس رب. ولكن هذا والله تحتاج للعقل. من الذي خلق إبليس؟ من الذي خلقكم؟ معشر الجان، معشر الجان، يهودا كنتم أم نصارى، مجوسا أم مسونا، خداما ملوكا أسيادا عفاريتا، مهما كنتم حر القرآن لا يصد ولا يرد. الله جل وعلا سينصرنا ولو بعد حين. ولكن أقسم بالله العظيم ورحمة الله جل وعلا بكم أنكم تسمعون القرآن منذ سنين، تسمعوا كلام الله جل وعلا وتذهبوا من راق إلى راق. مرت السنين والسنوات، ستسألون عن الصغيرة قبل الكبيرة، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. في كل ليلة، في كل يوم، في كل دقيقة تسمعون القرآن. هي تقرأ القرآن، الراقي يقرأ القرآن، والقرآن أنزله الله جل وعلا شفاء، وقال وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. إذن الله جل وعلا أنزل لنا هذا القرآن العظيم شفاء ورحمة. الله جل وعلا ما أنزله عذابا وحرا وسعيرا، ولكن ربي جل وعلا عندما يعذبكم بهذا القرآن هذه رحمة الله جل وعلا أنكم تتعذبون وتحرقون بكلام الله جل وعلا. وأنا قلت قبل قليل أنه شفاء، ولكن الرب جل وعلا يعذبكم به في هذه الدنيا. لماذا عباد الله؟ ذكورا كنتم أم إناثا؟ أكرر، يهودا أم نصارى، مجوسا أم مسونا، الله جل وعلا يعذبكم بالقرآن حتى يقول لكم عبادي توبوا قبل فوات الأوان، جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أنا الله جل وعلا يعذبكم، يقول لكم الله عز وجل يعذبكم، ينبهكم، أعذبكم بالقرآن حتى تفقفقوا وتعودوا إلى ربكم جل وعلا. فهذا الحر والعذاب هو حر الدنيا، فماذا بحر الآخرة؟ فماذا بنار جهنم؟ فماذا بنار جهنم؟ إذا كان هذا القرآن الذي قال الله جل وعلا عنه شفاء ورحمة للمؤمنين،
ينزل على المشركين نارا محرقة كالجمر، نارا ما يعلم بها إلا ربي سبحانه وتعالى. والله جل وعلا حرم الظلم على نفسه وجعله بيننا محرما، وقال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. فالله جل وعلا لا يرضى على الظلم، والله جل وعلا سيسألكم عن الصغيرة قبل الكبيرة، والكلام موجه للجن والإنس، للجن الذين معنا وللجن الذين خلفنا وللجن الذين معنا على الشاشة وللإنس الذين، للجميع الكلام موجه. سنسأل أمام الرب جل وعلا كل معصية كانت كبيرة أم صغيرة، عن كل شيء، جنا كنتم أم إنسا، سيسألكم الله جل وعلا. لا تنظروا إلى صغر المعصية الذي يقول مثلا على سبيل المثال أغنية أو سجارة أو إلى ما شابه، للجن والإنس. انظروا إلى من تعصون الله جل وعلا، الذي أعطاكم البصر والسمع وأعطاكم اليدين والرجلين وأعطاكم من النعم ما أعطاكم الصحة والعافية. معشر الجن توبوا عودوا إلى ربكم، والله إني لكم ناصح أمين. الله جل وعلا هو الذي قال: إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. إن الدين عند الله الإسلام، إن الدين عند الله الإسلام، إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. سؤال واضح جلي أسأله الآن لكل جني في البدن. مكثتم في الأبدان سنين، ماذا بعد؟ مكثتم، عطلتم، وسوستم، فرقتم، شللتم الأقدام، أمرضتم البدن، شللتم الحركة، وسوستم، عقدتم العقد على الرأس، فعلتم وفعلتم وفعلتم وفعلتم، وماذا بعد؟ كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. والله لو تفكرنا بالجنة، ولو تفكرنا بالموت، ولو تفكرنا بما بعد الموت، فكلنا ميتون والموت حق، كل نفس ذائقة الموت. ولكن المسألة ليست بالموت، المسألة ما بعد الموت. معشر الجن، معشر الجن والإنس، المسألة ما بعد الموت، حياة برزخية وصبر، ومن ثم ماذا؟ إما جنة وإما نار. فطوبى للذي يدخل الجنة معززا مكرما فيه ما تشتهي أنفسه. ينظر الله جل وعلا عليهم في كل يوم. يا الله، يرون النبي محمد صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب
الصادق التقي النقي الأمي الأمين الهاشمي القرشي محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسل مبشرا ونذيرا. أدعوكم إلى لا إله إلا الله، هذه الكلمة العظيمة لأجلها قطعت الرقاب، لأجلها سالت الدماء، لأجلها خلق الله جل وعلا السماوات والأراضين، لأجلها خلق الله جل وعلا الجن والإنس. والله يوم القيامة ما ينفعكم لا ملك ولا حسد ولا حرارة عين ولا حرارة حسد ولا سحر ولا قلادة ولا خاتم ولا نجمة ولا هرم ولا ملك ولا مملكة ولا خدام ولا يوم القيامة كل يقول اللهم نفسي نفسي. إذا كان الله جل وعلا الذي قال عن الأبوين في الدنيا قال ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، الله جل وعلا يوصي الابن بأبويه بألا يقول له أف بهذه الطريقة. الله جل وعلا أوصانا بهذه الطريقة ألا نقولها، ولكن يوم القيامة من شدة هذا المنظر وهذا اليوم يفر المرء من أبيه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه، أمه التي حملته وأبيه الذي أوصاهم الله جل وعلا لا يقول لهم أف. يوم القيامة يفر منهم يقول اللهم نفسي نفسي، ما أعرف لا أمي لا أبي لا أخي، كل يقول اللهم نفسي نفسي. والله ما ينفعك لا ملك ولا ساحر ولا ساحرة. توبوا إلى الله جل وعلا، والله إني لكم ناصح أمين. ونحن في مقام دعوة في الرقية قبل القراءة ندعوكم إلى دين الله جل وعلا، إلى ملة إبراهيم الحنيف، ندعوكم إلى الله، ندعوكم إلى الصراط السوي المستقيم، ندعوكم إلى جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، جنة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ولا على قلب جن. عودوا إلى الله جل وعلا. كلام واضح قطعي الدلالة قطعي الثبوت من كلام الرب جل وعلا. إذا كان الله جل وعلا يضحك من العبد المسلم العاصي، لا أتكلم عن الكافر كفرا أصليا، إذا كان الله جل وعلا يضحك من عبد مسلم مذنب عاصي لله جل وعلا، إذا ترك سجارة لله جل وعلا أو ترك أي فعل محرم تركه لوجه الله جل وعلا وقال إني أخاف الله رب العالمين، فالله جل وعلا يضحك. الله أكبر، الله جل وعلا يضحك من هذا العبد. فماذا لو أقبل كافر ما سجد ولا ركع لله ركعة وأتى الله جل وعلا مقبلا تائبا عائدا نادما؟ يضحك الله جل وعلا ويغفر له الذنوب ويقلبها إلى حسنات. يا الله، هذه رحمة الله، هذا هو الله جل وعلا. الله جل وعلا الذي خلقنا وخلقكم عباد الله. انظروا إلى أنفسكم معشر الجن، فيكم الطيار، فيكم السيار، فيكم الغواص، فيكم البناء، فيكم العمار، منكم من له أجنحة يطير، ترون السماوات السبع وأنتم تعلمون أكثر من الإنس أن الله جل وعلا حق. وأعلم أن هذا الكلام قد هز القلوب. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الذي شق البحر لموسى حتى خرج، الله جل وعلا عاليا بلا درج، الذي أعاد يوسف لأبيه يعقوب، والذي أعاد النظر ليعقوب، والذي أخرج يونس من بطن الحوت. أسألك يا ربي بحق أصغر عمل لوجهك العظيم كان فعلناه وقبلته، يا ربي بحقه إن كنت ترى في قلوبهم مثقال ذرة من إقبال لدينك العظيم، اللهم نمها، اللهم واجعلها
تنمو على لا إله إلا الله. اللهم يا ربي وأنت ترى ما في القلوب، وإن كنت تعلم بأنهم ما يوجد عندهم مثقال الذرة من إقبال لدينك العظيم، اللهم يا رحمن بحق كل ركعة ركعناها، وبحق كل سجدة سجدناها منذ الطفولة، منذ الصبا، منذ الصغر، بحق كل صدقة، بحق الدعوة لدينك العظيم، بحق نور وجهك العظيم يا رب. اللهم إن كنت ترى بأنه لا يوجد في قلوبهم مثقال ذرة من إقبال، اللهم يا رحمن فسلط عليهم أسيادا غلاظا ملائكة شداد من فوق السبع الشداد يضربونهم ضربا ضربا ضربا. اللهم وأرنا فيهم يوما أسودا، اللهم اجعل عاليهم سافلهم. اللهم يا رحمن وإن كنت ترى في قلبهم مرة أخرى، والله إني لكم ناصح أمين. يا ربي إن كنت ترى في قلوبهم مثقال الذرة من إقبال، اللهم فاهدهم للإسلام، فنحن أسباب والهداية منك يا ربنا. أدعوكم لله جل وعلا، أدعوكم إلى دين الرب جل وعلا. انظروا إلى أنفسكم معشر الجن، من الكفر عندكم الجن الذي عنده رتبة عالية، الجن الذي عنده رتبة عالية عندكم في عالمكم، جني برتبة، ربما يكون هذا الجن بنجمة أو بقلادة أو بخاتم أو بتاج أو بكرسي أو بعرش أو بختان أو بحصول، أو يكون ساحرا عليما، فنجد أن هذا الجن عنده خدام، وربما يهين خدامه ويضربهم. لماذا؟ لأنه دين باطل ولا يسمى دين، دين يسمى انتساب للدين، فلا دين إلا الإسلام. ولكن إن أتينا إلى المسلمين، يعني نتكلم عن المسلمين، مسلمين الجن، أما الآن الظاهر عندنا نسأل الله العافية، ظاهر عندنا شرك، ما يوجد عندنا ظاهر، نسأل الله العافية. يعني نتكلم في مكة مسلمين الجن، لا فرق بين أسود وأبيض وكبير وصغير، المسلمون سواسية. فوالله لكم ناصح أمين، فأعلنوها توبة لله جل وعلا وإقبال لله جل وعلا. صلى الله عز وجل أن يلين هذه القلوب وأن تعودوا لربكم جل وعلا. أعلنوها طاعة لله، أعلنوها طاعة لله، طاعة لله العظيم الذي خلقكم. أنتم تعلمون بأن الله جل وعلا حق، هو الذي خلقكم، هو الذي خلق منكم الطير، هو الذي خلقكم. كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: الجن ثلاثة أصناف، صنف لهم أجنحة يطيرون في الهواء، وصنف الحياة والعقارب، وصنف يحلون ويضنعون. وورد حديث صنف الكلاب. فالله جل وعلا خلقكم وأحسن خلقتكم. الله جل وعلا خلق من الجن ذكورا وإناثا، من الإنس ذكورا وإناثا، واعتداؤكم على الأجساد ظلم، وكما قلت وبينت بأن الله جل وعلا حرم الظلم على نفسه. والله جل وعلا سينصرنا ولو بعد حين، ولو طال الصبر، فهو إما أن يكون ابتلاء لا بلاء، ابتلاء وتمحيص وصبر حتى يمتحننا الله جل وعلا. فأقبلوا لله جل وعلا وتوبوا لله جل وعلا. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. مهما كانت الذنوب، مهما كانت المعاصي، مهما كانت الذنوب، مهما كان عندك من ذنوب ومعاصي، مهما ولو بلغت عنان السماء، مهما كانت، لا أحد يقول إني ذنوب ما يغفرها الله جل وعلا لو قلت كذا وقلت كذا. الله جل وعلا: إن الله يغفر الذنوب جميعا، كل الذنوب
يغفرها الله جل وعلا، بل أن الله جل وعلا يقبل التوبة للمشرك الذي يجعل لله ولدا وتاب وآمن، فالله جل وعلا يقبل توبته. فتوبوا، نصيحة من القلب، والله نصيحة من القلب ونصيحة مشفق. توبوا وعودوا إلى الله جل وعلا. فقط نتفكر في الموت، ميتون سنسأل، فهل أعددنا للسؤال جوابا؟ نصيحتي لكم الإسلام، ولا داعي أن تحضروا للجسد وتتكلموا معي. إن أعجبكم الإسلام أسلموا قولوها: نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمد رسول الله ونحصن أنفسنا بلا إله إلا الله وغادر الجسد طاعة للرب جل وعلا. من ترك شيئا لله عوضه الله بخير منه. والله لكم ناصح آمين. أسلموا لله جل وعلا، أسلموا لله العظيم، وغادروا الجسد طاعة لله. وإني لكم ناصح أمين، أكررها مرة واثنان وثلاث وأربع وعشر ومئة. لكم ناصح أمين، لأنكم أنتم في حرب مع ربكم جل وعلا، لستم في حرب مع أبو عبد الرحمن. هذه مسألة. أبو عبد الرحمن مخلوق ضعيف، قال الله جل وعلا: فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. مخلوقات ضعيفة، ما نقول عن أنفسنا أقوياء، والله ما نستطيع أن نفعل شيء مهما أن كان إلا بأمر الرب جل وعلا. ندعو الله جل وعلا، إن شاء استجاب وإن لم يشاء لم يستجب. ربما اليوم الله عز وجل أعطانا أبو عبد الرحمن، ممكن كانت عنده مسببات إجابة الدعاء، استجاب له الله جل وعلا. بعد يوم، بعد يومين، 3 أيام كثرت ذنوبه، ما استجاب الله جل وعلا له. كلنا عندنا ذنوب، فنحن بشر ندعو الله. هو الذي قال: ادعوني أستجب لكم، ولكن كثير منهم يدعون الله جل وعلا ولا يستجيب الله. لماذا؟ فالبعض لا تكون عنده مسببات إجابة الدعاء، فالله جل وعلا لا يستجيب لكل أحد. فأسأل الله عز وجل أن يستجيب الدعاء وأن يهديكم للإسلام، وأن يهديكم أن تعودوا، أن تقبلوا، أن تفقفقوا. فاقفقوا مما أنتم فيه، انظروا إلى أنفسكم، قولوها: لا إله إلا الله. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، قولوا لا إله إلا الله تغنموا والله، قولوا لا إله إلا الله تربحوا، قولوا لا إله إلا الله تفوزوا، قولوا لا إله إلا الله. من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه مصدقا عاملا بأركانها آتيا بشروطها دخل الجنة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. قلوها طاعة لله، وفكروا في كلامي جيدا. إما إسلام وتوبة ورجوع إلى الله جل وعلا وإلى دينه، فنحن مأمورون أن ندعوكم إلى هذا الدين العظيم وإلى ملة إبراهيم الحنيف. ولكن بعد كل هذا الكلام الذي تكلمت الآن، إن أبيتم وإن لأقول ما أردتم الإسلام، ما نجبركم على الإسلام. لكم دينكم ولنا دين، لكم دينكم ولي دين، كما قال ربي جل وعلا. يمكنكم مغادرة الأجساد طاعة لله بعهد ووعد مع الله جل وعلا. نعاهد الله أن نخرج وألا نعود، وإن عدنا اللهم يا رب فسلط علينا جندا يسوموننا يذيقوننا مر العذاب يقتلوننا. وإن أبيتم فلن تروا إلا الحر والضرب والحرق والسعير والخنق والألم.
فلله جنود السماوات والأرض، لله جنود ما يعلم بها إلا هو. نطلب المدد من الله، والرقية دعاء، والدعاء يستجاب بين لحظة ولحظة. ولكن أخشى والله يكون الله جل وعلا قد ختم على قلوبكم. أخشى والله أن يسن الله جل وعلا بكم سنة النمرود، أرسل عليه أضعف جنده ذبابة دخلت في عقله حتى مات، ولم يكن يهدأ هذا النمرود حتى يضرب بالحذاء والنعال، يضرب على رأسه حتى يذهب الألم. النمرود الذي قال لنا الرب، وفرعون الذي قال لنا ربكم الأعلى، كانوا أشد منكم قوة. كل عفاريتكم الآن ما عندهم ربع قوة فرعون، أو ربع قوة النمرود. أين النمرود؟ قارون، فرعون، أين هم الذين طغوا وتجبروا؟ أخذهم الله نكال الآخرة والأولى. النصيحة لا تعوض بثمن. هذه كلمات قلتها ومواعظ تلوتها، فالله أسأل أن يفتح بها قلوبا قد أغلقت، والله أسأل أن يجعل في هذه الكلمات وفي هذه الآيات وفي هذه الآيات الطيبات المباركات العظيمات المنزلات من فوق السبع الشدات هداية لكم، وأن تكون سببا في هدايتكم. وأسأل الله عز وجل إن كان الله جل وعلا قد ختم على قلوبكم، أسأل الله جل وعلا أن يريني فيكم يوما أسودا، وأسأل الله عز وجل أن يجعلكم عبرة للجن قاطبة. اللهم آمين. أمنوا وقولوا آمين. اللهم آمين يا رب آمين. أقول قولي هذا، وقبل أن أختم، إن أعجبك الكلام والله أخرج طاعة لله، أخرجوا كم كان عددكم أخرجوا. وإذا كان هناك خادم ومعه سيد يمنعه من الخروج، والله أسلم الآن داخل البدن وقل لا إله إلا الله، وبعد أن تقولها قل أحصن نفسي بلا إله إلا الله، واخرج واتركهم، والله لن يروا إلا الحر والحرق والعذاب. هي حرب مع الرب جل وعلا، فالذي يتلى كلام الله والذين يقرؤون هذا الكلام هم عباد لله، فالمعركة بينة واضحة جلية، فالنصر لله جل وعلا. حاشا وكلا أن ينصر الله جل وعلا من نسب له ولدا، حاشا وكلا أن ينصر الله جل وعلا الكفار على المسلمين. فتوبوا وعودوا واخرج طاعة لله جل وعلا، ففي الجزة القادمة والله لن يكون هناك إلا الحر، إلا العذاب. سترون شيئا ما رأيتموه من قبل. وأكرر وأقول أنا ضعيف، ولكن حسن ظني بالله جل وعلا هو الذي يعطيني هذه القوة وهذه الإصرار. أقسم بالله، أقسم بالله العظيم، إنه قسم لو تعلمون عظيم، إن لم تغادروا طاعة لله وتتركوا الأبدان. فكروا في كلامي من الآن للغد. خرجتم تريدون الخروج الآن، غد، يوم غد بإذن الله إن أحيانا الله جل وعلا، سترون حرا وعذابا وألما ما رأيتموه من قبل. وأكرر وأقول أنا ضعيف، ولكن حسن الظن بالرب جل وعلا هو الذي يعطيني هذه الثقة. فاخرج طاعة لله جل وعلا، اخرج من القدم. اللهم افتح الطرقات لكل من أراد الخروج
اللهم افتح الطرقات. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم، فما كان من خطأ ونسيان فمن نفسي ومن الشيطان، وما كان من صواب فمن الله جل وعلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.